السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير باذن الله. بالنسبة خوتي الفيديو ديال اليوم، يعني كيجوني بزاف الميساجات في الفيسبوك بالنسبة livret de famille، شحال كيبقى، شحال كياخذ نتاع الوقت، فين كيجي، شنو غيوقع مني كيجي. يعني بزاف الاسئله اللي كتجاوب عليهم في les commentaires، وفضلت انني ندير فيديو بالنسبة للناس اللي متبعين القناة باش تكون عندهم المعلومات، وبالنسبة للناس اللي في الفيسبوك فكذلك غادي نحط لهم الفيديو باش يكون الامور واضحه. بالنسبة livret de famille، ملي كديروا ال dossier ديال ترانسكريبسيون ديال l'acte de mariage à Nantes وكيترجم وكيتوثق فرنسا، كيولي عندكم acte de mariage français، يعني في نونت معترف به في فرنسا، وفي اي دولة كانت كيكون معترف به. بالنسبة من ال dossier، ملي كيتفاليدا وكيتقبل في نونت، كيصيفطوا لك ايميل او message، يا اما غادي يصيفطوا لك يقول لك خاصنا هاد الورقة وخاصنا هادي، يا اما غيصيفطوا لك غيقول لك راه ال dossier validé. ملي كيصيفطوا لك كيقول لك راه ال dossier validé، يعني كتسنى ما بين ديك واحد الشهر، شهر ونص، حتى ل3 شهور. يعني هما كيقول لك maximum 3 شهور، يقدر يجيك في 3 شهور، يقدر يجيك في قل، يقدر يجيك في شهر، يقدر يجيك في 15 jours، على حسب ال traitement ديال ال dossier. وبالنسبة لهم هما فين واصلين، واش عندهم retard، واش ما عندهم retard، واش ال dossier ديالك كامل، واش ما كاملش. هادشي كيتوقف على ال dossier. une fois كيكون validé، كيقول لك شهر، شهرين، 3 شهور، يعني maximum غتجي livret de famille. فين غتجي livret de famille؟ livret de famille كتجي la mairie ديال المدينة اللي مقيمة فيها الزوجة او مقيم فيها الزوج في فرنسا. تما غادي يصيفطوا ليه soit ايميل، غيصيفطوا لهم soit message، وغيصيفطوا لهم او برية convocation. والاكثريه ديال les mairies كيصيفطوا واحد البرية صغيرة كيقول لك واحد ال document ديالك راه كاين هنايا، اجي باش تيريه. صافي، كتوصلك هذيك البرية، forcément كتكون livret de famille، كتمشي la mairie فين ساكن وكتمشي تيري livret de famille ديالك. قبل كانوا كيعطيو livret de famille وكيعطيو معاه جوج ديال actes de mariage. يعني هذيك الترانسكريبسيون ديال l'acte هذيك ملي كيولي معترف به وكيترجموه وكيولي موثق فرنسا، كيعطيك واحد النسخة ديالو. جوج نسخ كانوا كيصيفطوهم مع livret de famille. حاليا ما بقاوش كيصيفطوهم مع livret de famille، بحكم عندي يعني الناس مقربين ليا بزاف، يلاه مشاو جابوا livret de famille ديالهم كان بوحدو، يعني livret de famille ما كاينش معاه حتى ورقه. Avant كانوا كيعطيو واحد جوج، كما قلت لكم، جوج النسخ ديال العقد الزواج. دابا ما بقاوش. une fois كيجيكم عقد الزواج في la mairie، كتمشيو تجيبوه، كتاخدوه، كتمشيو كتدخلوا لل site، كديروا demande ديال l'acte de mariage. une fois كيجيكم livret de famille، صافي، يعني ممكن انكم في اي وقت ديروا الطلب لعقد الزواج ديالكم يجي. كتمشيو ديروا طلب عقد الزواج، كتاخدوا واحد، طلبوا les copies اللي بغيتو، نسخه، جوج، ثلاثه، اللي بغيتو، وكيصيفطوهم لكم في الايميل بين سيمانه، 10 ايام، 2 سيمانات، يعني باش يجيكم في الايميل. يعني قبل كانوا كيصيفطوهم في l'adresse، كانوا كيجيوكم من الدار، كيصيفطوهم من الدار. دابا ما بقاش كيصيفطوهم من الدار، ولاو كيصيفطوهم في الايميل. يعني غدير الايميل ديالك وكيجوك في الايميل وكت imprimer، كتخرجوا او كتصيفطوا للطرف الاخر في الدولة اللي كاين فيها. وبغيت ننصحكم، ملي كديروا demande ديال عقد الزواج، ديروا معاه demande ديال l'acte de naissance. forcément مادام عندكم ليفري دو فامي و ترانسكريبسيون دو مارياج و acte de mariage français، غتكون عندكم الجنسيه. donc عقد الزواج كديروه حتى هو في ال site، نفس ال site، غير هذيك في الاول غديروا demande d'acte de mariage و. التالي غديروا demande d'extrait de naissance و acte de naissance، وغادي يصيفطوهم لكم بجوج. الا درتو الطلب في نفس الوقت، normalement يصيفطوهم لكم في نفس الوقت، ومن بعد ما كتوصلوا بهم كتصيفطوهم للطرف الاخر. و bien sûr livret de famille خصكم تصيفطوه ليه او ليها باش تدفع به ال dossier ديال visa long séjour. يعني هذا هو الجديد بالنسبة ل livret de famille، ولا كيجي بوحدو، ما كيجوش معاه l'acte de mariage. ما نعرف واش غير مؤخرا او يعني شحال هذه. بالنسبة ليا انا يلا تاكدت غير مؤخرا بانهم ما كيصيفطوش l'acte de mariage مع livret de famille. صافي، une fois كيوصلكم كتصيفطوه للطرف الاخر، كيوصلوا كيصايب ال dossier ديال demande de visa long séjour conjoint français، وصافي كيدفع ال dossier، كيدفع الورق اللي طالبين في ال dossier، وكيدفع معاهم livret de famille ل TLS Contact. كياخذ rendez-vous في TLS Contact، و TLS Contact كتدفع تما. كنظن شي نسبه ديال، ما كتخلصوش الفيزا وانما كتخلصوا واحد النسبة ديال ال frais ديال TLS Contact، ولكن الفيزا gratuite، ما كتخلصوش. بالنسبة لل touristes كيخلصوا، بالنسبة ل long séjour، يعني اللي جايين عبر الزواج، ما كيخلصوش الفيزا حتى كيجيو هنايا وكيفاليديو الفيزا. هذا موضوع اخر نقدر نطرق ليه في فيديو اخر. يعني من يلاه كيجيو عندهم 3 شهور باش يفاليديو الفيزا ديالهم هنايا، وهنايا كيخلصوا واحد ال taxe. avant كان شي 350، دابا حاليا كنظن 219. غادي نتاكد من المعلومه، هادشي علاش قلت لكم غادي ندير فيديو اخر نتاكد من المعلومة ومن الثمن exact ونصايب لكم فيديو ان شاء الله. بالنسبة ل livret de famille هادشي اللي كاين. الا عندكم شي استفسار او سؤال وما فهمتوش شي حاجه، مرحبا بكم، نجاوبكم على راس العين الا كنت متاكدة bien sûr من المعلومه، لانني ما كنجاوبش على شي حاجة حتى كنتاكد منها او كنبحث عليها. كنتمنى لكم التوفيق للجميع والله ييسر للجميع، والى الفيديو المقبل باذن الله.